مخزونات النفط عند الاتحاد الاوروبي اهتزت ليه؟ نتيجه لاغلاق باب المندب، واكيد اثر على الشحن في قناه السويس، وبقت رحله حاويات النفط من الخليج لاوروبا بقت طويله قوي. اول ما مصالح اوروبا تصبح مهدده لازم تعرف ان ده خطر على امريكا، وامريكا مش هتسمح مثلا ان المانيا يبقاش عندها نفط كفايه. المانيا ممكن تقع فريسه في ايد روسيا والنفط الروسي والكلام ده كله. امريكا لازم تتحرك، الا ان الامريكان ما بيتحركوش، سايبين الامر بالهم طويل. وتطلع واشنطن بوست تقول لك بيحضروا خطط للتعامل مع وهيضربوا الحوثيين. لا، بص، امريكان مع موضوع الحوثيين ده في سر. السر عند السعوديه. ايه اللي حصل بقى؟ واسمع الخطه ماشيه ازاي.